في الأدغال وجدنا مكان يختلف عن المألوف في عالم الحيوان. حيوانات على عجلات، حيوانات حياة سريعة، مرحبا. كل الكائنات فبدلا من الأقدام تمشي بعجلات. حيوانات على عجلات، حيوانات والسلطة تحافظ لنا على النظام. لدي رسالة. وفيلر الفيل يقض على الدوام. أهلا. وبونجو الأرنب يقول متى سنزورهم. أين أنتم؟ لمن يحب العربات بنا لهم. حيوانات على عجلات، حيوانات